حدا. وحبي مالي ما شاء الله عليكم كلكم، واحد واحد، وحدة وحدة. الحمد لله أني بفتح بلاقي ناس هيك بتحبني بهي الطريقة، بهالكلام الحلو. الله يحميكم يا رب عن جد. شوفوا أنا مش متعودة أحط رموش اليوم، حتى رموش حلوين ولا لا؟ انت ال live بتاعك ممتع حبيبتي والله. صباح محمد. AI عن جد عن جد عندي كفاية. شكلك هربانة من محل حلويات. هلا وصلت، تعبت وأنا هربانة. شكرا وسام. شوفوا اللي عمل لي شعراتي قال لي سيرين، قلت له شو؟ قال لي بدك تعملي لي اعلان. هلا انا قلت له okay، بس انا ما بدي لانه كلهم حيروحوا يعملوا عنده، حيعمل لهم مثلي. له ما بعرف شو بدي اقول له. شكلها تزوجت من ورانا، مخبيته ورا الكنباية. زوجي ورا الكنباية، تخبى تخبى هلا بيشوفوك. والحب مالنا. أنا برج الحوت مش الدلو، عاملة شعري بلبنان صح. أشطر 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 كوافيرية ممكن تلاقوها بلبنان، بس تروح دقيقة أطلع نشوفك. وسنين. حتكبسولي ولا حنتزاعل مع بعض كلياتنا؟ قولوا لي مشان أعرف. شكرا شكرا شكرا. انتو الأوامير. عمري أنا الغزل ما في أتحمل هيك، عمري أنا. منورين كلكم منورين. ما بتحمل قلبي الصغير هيك غزل هالقد. هاي محمد. تتذكر لما كنت تسقي الشجرة من بركة السباحة؟ يوه. خلصت المي اللي بالمسبح. فديت قلبك الصغير. قلبي الصغير ما بيتحمل هالقد غزل، حسوا فيني يعني. كتير بشتاق لك أنا وياك، كتير بشتاق لك لما تروح. ما شاء الله تيتيزا تيتيزا.